مازال ما وجدتي ال confiture ديال الكرموس، اجي تحضريه بطريقتي، كيجي معلك والمذاق ديالو كيجي لذيذ بزاف. غادي نحتاجو ليه 2 كيلو ديال الكرموس. انا اختاريت النوعية البيضاء، تقدروا ديروا الكحله. هنا كنقشروه وكنحيدوا الراس الفوقاني وكنقسموه على 4. من بعد ما ساليت الكمية كاملة غنضيفوا له 800 غرام ديال السكر حبيبات، كنحركوها مزيان وكنخليوه يرتاح حتى كتذوب سنيده اللي كتكون موجودة فيه وكيصبح الشكل ديالو هكا. كنوضعوه في واحد المرميطه اللي تكون كبيرة على نار اللي تكون هادئة. بالنسبة لهاد الكشكوشه هادي كنحيدوها، هي السبب ديالو باش كيخسر الا ما تحيداتش. كنبقاو نحركو حتى كنحصلوا على هاد النتيجة هادي. من بعد كنزيدوا له 2 معالق كبار ديال العصير ديال الحامض. هنا ال confiture ديالنا ها هو وجد، كنحتفظوا به في قراعي اللي يكونوا معقمين وهو سخون. من بعد ما كنعمروا القراعي كنقلبوهم هكا على وجههم، وهذا هو الشكل ديال ال confiture ديالنا.